بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، فلا زلنا معكم في حديثنا عن نصائح لإصلاح البيوت المسلمة، نصائح هامة لإصلاح البيوت المسلمة. من النصائح إخواني هو تعلم الأحكام الشرعية للبيوت. يعني هناك بعض الأحكام الشرعية تخص البيوت، تخص المنازل، منها الصلاة في البيت. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تجعلوا بيوتكم قبورا. ويقول عليه الصلاة والسلام: أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. يعني يسن للإنسان المسلم أن يصلي السنن في بيته، لمن غلب على ظنه أنه لن يضيع السنن. أما إذا غلب على ظنه أنه سيضيع السنن في البيت، فيفضل أن يصليها في المسجد. هذا كل واحد مثل ما بيعرف من حاله. يعني إذا بيعرف حاله بده يروح على البيت ويلتهي، ما راح يصلي السنة والوتر، لا، يصليهن هون، يأمن عليهن أفضل. تمام. أيضا المرأة يسن لها أن تصلي في بيتها، وكلما كان مكان صلاتها أخفى كان أفضل. كل ما كان مكان الصلاة أخفى، يعني بيت داخل بيت. تمام. لقوله عليه الصلاة والسلام: خير مساجد النساء قعر بيوتهن، قعر بيوتهن. أيضا إخواني، من الأحكام التي تخص البيوت أن يؤم الرجل في بيته. إذا حضره ضيف، من السنة أن يصلي الرجل إماما بالضيوف، لقوله عليه الصلاة والسلام: لا يؤم الرجل في سلطانه. طبعا إلا إذا أذن له صاحب البيت، إلا إذا أذن له صاحب البيت. وكذلك ولا يجلس على تكريمته في بيته إلا بإذنه. يعني إذا أنت دخلت على بيت ويعني عرفت أنه هذا المكان خاص بصاحب البيت، مثل سرير أو ديواني أو تخت أو مكان مخصص لصاحب البيت، فلا تجلس إلا بعد أن تستأذنه. هذا من السنة. نعم. أيضا إخواني، من الأمور التي تخص البيوت وهي مهمة جدا الاستئذان على البيوت. الاستئذان على البيوت. بعض الناس تجد أنه لا يستأذن، مباشرة يدخل إلى البيت دون استئذان، دون استئذان. حتى ولو وجدت البيت الباب يعني غير مقفل، قد يكون أهل البيت نسيوا هذا الباب مفتوح، قد يكون ولد ترك الباب مفتوح، فما بيصير أنت، ما بيجوز شرعا أنك أنت تدخل على هذا البيت إلا بعد أن تستأذن على صاحبه. بتدق الباب، تقول السلام عليكم، تقول يلا يلا، حتى يرد عليك أصحاب البيت، ثم بعد ذلك تستطيع أن تدخل إلى البيت. أيضا من الأحكام عدم التحرج من الأكل في بيوت الأقرباء. عدم التحرج من الأكل في بيوت الأقرباء أيضا والأصدقاء، وهذا محمول إذا كان يعلم أن هؤلاء الأقرباء لا يكرهون ذلك، لا يكرهون ذلك، لقوله تعالى: ليس على الأعمى حرج، ولا على الأعرج حرج، ولا على المريض حرج، ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم. إذا واحد دخل على بيت أمه وأبوه، بيجوز يفتح البراد ويأكل؟ بيجوز، وين المشكلة؟ إذا دخل على بيت أخته، بيصير يفتح البراد ويأكل؟ بيصير. بيت أخوه. تمام. أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه. إذا أنت مأمن على بيت معين معك مفتاحه، فبيصير إنك أنت تدخل وتأكل، لو ما صاحب البيت مأمن لك ما بيعطيك المفتاح. أو صديقكم، أيضا الصديق الذي لا يكره هذا الأمر. أيضا من الأمور التي تخص البيوت إخواني أن نأمر الأطفال بعدم دخول غرفة نوم الأبوين في 3 أوقات حددها القرآن الكريم، بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم، العبيد يعني، والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات. 3 أوقات ينبغي أن نعلم أطفالنا أن يستأذنوا عند الدخول على الأبوين في غرف النوم. ما هي هذه الأوقات؟ قال: من قبل صلاة الفجر. قبل صلاة الفجر بيكون إيش؟ الأم والأب نايمين.
وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة يعني عند القيلولة، ومن بعد صلاة العشاء أيضا هذا الوقت 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهن جناح بعدهن طوافون عليكم إلى آخر الآيات. أيضا إخواني من آداب البيوت تحريم الاطلاع على بيوت الآخرين. يعني أنت مريت من جنب دار أهل البيت نسيانين فاتحين الباب على مصراعيه، فلا يجوز لك أن تنظر، ما تحط عينك وتطلع لجوا، ما بيجوز. تمام؟ حتى ولو وجدت الباب مفتوح فلا يجوز أن تطلع على عورات الناس. نسيوا الباب مفتوح أنت تيجي تغتنم الفرصة وتطلع، لا، تضرب عينك بالأرض وبتمشي، ما بيجوز تطلع أبدا. أيضا من آداب الاستئذان أنه إذا واحد قرع الجرس أو قرع الباب إيش يسوي؟ يقف بعكس فتحة الباب، حتى إذا خرج له أحد أو مثلا فتح الباب ما ينظر إلى، وأيضا أن يدير ظهره ولا يطلع إلى داخل الباب، يعني ما بيطلع على الباب، بيطلع بعكس الباب ويدير ظهره ثم بعد ذلك يطرق الباب. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من اطلع في بيت قوم بغير إذنهم ففقأوا عينه فلا دية له ولا قصاص. نعم. أيضا إخواني من الأحكام المنتشرة، الأخطاء المنتشرة بين الناس، هو إخراج المطلقة طلاق رجعي من بيتها، تمام، طيلة وقت العدة. يعني إذا واحد طلق زوجته طلاق رجعي يعني الأول أو الثاني، هذا اسمه طلاق رجعي، فلا يجوز له أن يخرجها من بيتها، تعتد في بيته. وفي هيك يعني كلام شائع بين الناس إنه والله قال بصير بينام هو بغرفة وهي بغرفة وبتتحجب منه وكذا، كله حكي فاضي. يعني المرأة في العدة الرجعية يشاهدها زوجها بدون غطى راس وكذا، حتى يسن أن تتجمل له أساسا. كيف بده يرجعها؟ طيب فهمتوا علي؟ إذا واحد طلق زوجته طلاق رجعي، عم بحكي الرجعي وليس البائن، الرجعي يعني طلقها في عندها 3 شهور، هي الفترة اسمها فترة العدة، فالمرأة تبقى في بيت زوجها ولا تحتجب عنه، ويسن أن تتجمل له وأن تتزين له، حتى إذا رآها يصير في فرصة للرجوع. إيش بيسوي؟ بس طلقها بيقول لها روحي لعند أهلك، أو أنا بنام بهالغرفة وأنت نامي بهالغرفة، أو روحي تغطي مني، وبيروح لعند الشيخ وين والله مرتك هلا؟ والله حاططها عند أهلها أو حاطة عند الجيران. مرة واحد اجى لعندي لوينها هلا؟ قال لي والله حاطة عند الجيران من الصبح وجاي عم دور عليك. قلت له ليش حاطة عند الجيران؟ ايش في داعي يعني؟ قال والله محرمة علي. قال يا أخي ما محرمة عليك، لساتها زوجتك هي، بس بترجعها بدون عقد وبدون مهر وبدون إذنها وبدون رضاها. حتى هذا الطلاق الرجعي، المرأة تعود إلى زوجها بدون مهر جديد وبدون عقد جديد وبدون إذنها وبدون رضاها. هي قواعد وأحكام العدة الرجعية. متى ما مضى عليها 3 شهور وما رجعها تبين منه، بمعنى يلزمه عقد ويلزمه مهر جديد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن. ما بيصير تطالعها من بيتها، روحي لعند أهلك. نعم. أيضا إخواني من أحكام البيوت جواز هجر الرجل لامرأته الناشز في البيت أو خارج البيت، إذا رأى المصلحة أن يهجرها في الفراش. تمام. إذا نشزت المرأة، إيش يعني إذا نشزت المرأة؟ المرأة الناشز جاي من النشز، وهو المكان، النشز هو المكان المرتفع، فالمرأة الناشز هي المرأة التي تترفع على زوجها، بصير بتشوف حالها على زوجها، بترد بوجهه وما بتطيع أوامره وبتسبه وبتبهدله. تمام. هي اسمها مرأة ناشز، فيجوز للرجل أن يهجرها في الفراش لقوله تعالى: واهجرهن في المضاجع. نعم. أيضا إخواني من أحكام البيوت أن لا يبيت وحيدا في البيت. ليس من السنة أن يبيت الرجل أو المرأة في البيت لوحده. طبعا لماذا؟ الحكمة في ذلك، الرجل طيب هذا صابته بقلبية ما في حدا يسعفه، اشتغل حريق في بيته ما في حدا يسعفه، تمام، اختنى ما في حدا يسعفه، أخي فاق بهالليل بده كاسة مي ما في حدا يجيب له إياها. تمام. فالنبي عليه الصلاة والسلام نهى عن الوحدة، وأن يبيت الرجل وحده.
وأن يسافر وحده أيضا، هذه منهي عنها. طبعا لماذا قلت لكم؟ لما في ذلك من الوحشة ونحوها، كهجوم عدو أو لص أو مرض، بجوز ينزل عليه حرامي، بجوز قدر الله يصير معه شيء، فوجود الرفيق معه يدفع عنه هذا الأمر. وأختم إخواني في هذه المسألة، وهو لا يجوز أن ينام الرجل على ظهر بيته الذي ليس له سور، الذي ليس له سور. يعني بعض البيوت تلاقي عليها إيش؟ السطح ما هو مسيج، ما له مسيج، فبيطلع وبينام، هذا في نهي، لا يجوز أن يفعل ذلك، لقوله عليه الصلاة والسلام: من بات على ظهر بيت ليس له حجار فقد برئت منه الذمة. يعني أقام الحجة على نفسه، إذا مات أقام الحجة على نفسه. كيف بده يموت؟ بجوز يمشي بنومه، بجوز يتقلب، يصير تحت، تمام؟ فلا يجوز له أن يفعل ذلك. إن شاء الله نكمل في اللقاء القادم، والحمد لله رب العالمين.